ጓላንበሳ ወስድዋን እብሬ ጓላንበሳ ወስድዋን እብሬ ወስድዋን እብሬ ወስድዋን እብሬ አንበሳ እርበለ እርበለ አንበሳ እርበለ እርበለ ዘበን ተዓብለለ አንበሳ እርበለ سلام طعنا هبلي هم ياخذهم اما لا خرنعه عالم تتغنيو تخاتلت ما شرادا ميديا لما انت لله كاب قدمتات صبت دوغ عرايا لاب غولاغول عزو وردنا عزو بروخ عدي عزو ما اخل حفتات تفطرو اذا تر لهم موبوتا كاب مخوني لاف سمين قص لا خد خالقني غربا بحغوس دبحال بتفطرو دتعدله بزح تاريخات لسنده بتعمي تاريخ ابوتاي غربا بحغوس اي حامن عامي كوالمي البال البوتاي من قد عزو بعليك ملالو سي غربا بحغوس نعناي مريت الحفوسي غربا بحغوس صبا طر لحمد حلوي لمدم ما خويني مريت ريچوچوي بلنا قطمنا لنا هنا غويتاي كاب سمين اسكاب دبو كاب معراب اسكاب مبرا كاب نشتي اسكاب عوي كاب دخاس كاب هفتم للرباروللو وادقوللو بوتاي بتعمي كاب بزح بوتا تاخا خبسب بمطشانت الا تغايلو لا توادقولل غني ابز بوتا زي ايخوني دغزا سرحخا نشتني بوتا حنت بياجو امن تراغف خاله بخبار وقاعد شيط لمنتا يوني ابزي سلسته منغست بالبحر من ما حضر وز بوتازي ابز بوتازي سلسته لملخوتهم ما حضرتن هو يلومنا حاوريت علاقنا يو مالتي نبار امرارحه باخاتكم تايو نبار امرارحه مالت تاي مالتي باخاتكم كبرات تاتلتي بنحنا نبار امرارحه مالت سلطانو لركبه كمرحنته لورده مالتي حدش امرارحه نحو خلله از الساعات مرحنت تركيبو لا مرحد غنيه مالتي از بوتازي غن نبار امرارحه مالت ناي امرارحه مالتي مخنيات رخص ويكاتهم نبار مهتم لحزيو نبار مهتم لحزه مالت ابز خز بوتا وررا بخند حزخا بناي قدم مهتم ندحل غير لخا نبار تحستخاي مالتي ناي بقدم توابكاي مالتي تمتشانا بونت بطعمي لحزن ناي مريت شقط بطعمي لسكف ناي مريت نقدي لكايدولي از بوتازي بغرهنت لطفولو لوررلو بوتايز بوتازي حيال ناي مريت نقدي لكايدولو بوتاي بطعمي كابدخاس كحفتم لوادقلو بوتاي ليتراغف امني ليتحصرت بوتا ليترحزت مدري يلا مالتي قال او غربا بحغوس لكايدولو ناي مريت ورار ناي مريت شقط ناي بلاي حقاو ناي مطشا عدلا ازي بونت دوكولي القبا مطشا كولدنا جمرو قلعه لا عيد منسنت بزبصحه غوجوك فلي مريت يوهبيو بسرعات بحقاوي افتكباب دنه قلعه مخانو تردي خاي يوهبيو مالتيو مطشا مهاو تقاومو يبلني ازنا زعدز مطشا وهبا كن هما يخوني ما حتومو تفلالي امنغوت حدش مرحنتي امنغوتي مريت دلاي امنغوت نبار مرحنتي امنغو እንደገና መቃበል ትልባል ነው ታጋል ባሉ ናይ መሬት ደለልትና መሬት ሸቃጦ ማለት ነው ደላላ ለባህል ሕጋውን ነው ካፍት ሕጋው ወፃ እንደገና ነው አመንጎ ሀገር ሽማግሌ ነባር መርሕነቲ ናይ መሬት ሸቃጣይ ናይ መሬት ነጋዳይ ረእኩም ይኾን ይትከየጫካ እዚ ጫካ ሱስ ከዓብዚ ነይሩ ስለዚህ በብ ማዕልቱ ለቀጸለይ ከዚውን ተውራ መሬት ከማዕልት ለማዕልት በስፍሓት ለቀጸለይ ማን ይልፈቅደሉ بهامي ولا سفح الخدلو بهامي تمريت لا تورر الخدلو بسرخه اسكع مازي قصل ناي غونصنا مخنيات كيخونون لملختكم اكلات قال طفكم كتريو يغبا كاب غورواي لا غورواي كاب احوات لا احوات علتاوي يكون وقتاوي ناي غونص مخنيات يخونلو خويد እንደገና بعلنا كيطفافنا يفرحيو ስለዚህ بطعمي لا سكف مريت ورا بطعمي لا سكف مكحد بطعمي لا جرم مالتيو طلمت مغوناص لكايدو لبوتاي
ኣብ ከባቢ ደገል እንህባ ስቅያት ለካይድ ለዋሕዋትና ኣብዚ መዓት ጥልመት ይልፍጸመን መዓት ክሕደት ይልፍጸመን ማለት እዩ ስለዚህ ናይቲ ክሕደት ምንጪ ናይትን መሬት ናይ ምምሕዳር ጸገም እዩ ስለዚህ ልምልኸተኩም ኣካላት ኣብዚ ቦታ እዚ ይኹን ኣብ ኩሉ ከባቢታት ልካይድሎ መሬት ወራር ብሕጊ ብስርዓት ይጠጠው ክብል ይግባእ ማሻራዳ ሚድያ ውሻጠና ልብል ዓድናይ ከባቢኡ ድንፍትሸሉ መደብ እዚ መደብ እዚ ንጅማምሮ ኣለና ማለት እዩ ካብ ሃምዝ ድወሉ ናይ መጠሻ ውራ መሬት እስካ ናይ ኢንቨስትመንት ቦታታት ኣስፍሕና ንኸደና ገረባ በሓጎስ በሓቂ ልምልኸተካ ምምሕዳር ኣብዚ ልፍጸም ተግባር ሕጋዊኡ ደውልኻ ተኣምኑሉ ሓደ ሃም ሚድያ እንደገና ኣስፍሕና ንመለስ ኢና ምስ ነበርቲ ምስ ልምልኸተኩም ናይ መንግስቲ ኣካላት ኣስፍሕና ንሰርሐሉ ኢና ለካሽዑ ግን ስለ ገረባ በሓጎስ ትፈልጡ ስለ ኩሉ ከባቢታት ራያ ትፈልጡ ኣብ መሬት ልግበርሎ ሳሪሃ መሪሃ ጠጠው ንክብል ድምጽ ትኾንለ ተተጋጊና ለሐሳብ ክትሁና ብኽብሪ ዕድም ኣለና ሰለስተ መልእኽትታት ማሻራዳ ሚድያ ቁጽር ሓደ እዚ መጠነ ሰፍሕ ድኾነ ናይ መሬት ውራ ቃልጥፍኻ ጠጠው ክብል ይግባእ ካልኣይ ቅድሚ ሕዚ ልተኻየደ መጠነ ሰፍሕ መሬት ውራ መን እዩ ክቀላጠፍ ገይርዎ ስለዚ ውሽጥኩም ክትርኢ ክድህሰሲ ክጸናዒ ለህዝቢ ይፋ ክግበር ይግባእ መበል ሰልሳይ ኣብ መሬት ውራይ መሰላቱ ይልኾኑ ለይ ሕጋዊ ተግባራት መሰረት ብምግባር ናይ መንግስቲ ልምልኸተኩም ኣካላት ይኹን ተፈላለኹም ዓበይቲ ዓዲ ወይ ካልኦት በተለይ ድማ ልምልኸተኩም ናይ መንግስቲ ኣካላት ናይ ህዝቢ ሕቶታት ሕዝና ንመጽኩም ኢና በርኹም ከይተዓጹ ኢና ይቐኒለ